شلونكم يابا؟ زينين؟ يابا شلونكم؟ صينية جيبوا عليها شوية سمنة ودهنوها كلش زين حتى الأطراف. هنا أنا عندي عجينة مال كنافة جمدتها بالفريزر تقريبا ساعتين إلى 3. هسه بسكينة حادة راح أثرمها كلش ناعم، واللي يحب يخليها بمحضرة الطعام، بس أنا أفضل هاي الطريقة أقدر أحصلها كلش ناعم. هالكمية هذه أعتقد راح تكون عندنا كافية. فعشان صارت تخبل راح نشيل العجينة مالتنا ونخليها بكاسة جبارة. هسه بكوب صغير راح نخلي كمية زينة من السمنة وراح نخليها تذوب زين بالمايكرويف، ما نريد تصير حارة، فقط تكون ذايبة كلش كافي. هنا أنا عندي صبغة لون برتقالي باودر، راح أخليه شوية ويا الدهن وأذوبه. اللي يحب يستعمل صبغة سائل يشتغل، أو صبغة جل هم يشتغل. فوق العجينة مالتنا راح نخلي تقريبا 3 خواشيق كبار شكر، وراح نصب فوقها خليط السمنة اللي سويناه قبل شوية. هسه بدينا الثنتين راح نفرك عجينة الكنافة ويا السمنة اللي سويناها قبل شوية. كل ما نفركها أكثر كل ما اللون مالتها راح يبين أوضح. فعشان صار اللون مالتها ممتاز. ملاحظة اللون مالتها راح يغمق بعد ورا الطبخ، وراح يغمق بعد أكثر بعد ما نضيف الشيرة. هسه راح نجيب الصينية اللي دهناها بالسمنة كلش زين، راح نوزع عليها عجينة الكنافة ونترسها الصينية تماما، ما نخلي بيها أي فراغات. نتأكد إن الأطراف مالتنا دسناها كلش زين حتى شنو تكون عندنا ثابتة وما تتفلش من نقلبها. وإذا تحبون تدوسوها بعد أكثر جيبوا شوية كوب شنو جيبوا كوب دوسوها كلش زين حتى تصير عندنا قطعة واحدة. الصينية مالتنا صارت جاهزة. هنا راح استعمل اني جبن موتزاريلا فريش، هذا يجي بداخله تشيز والتشيز مليان مي. راح اشيل المي مالته كلياته، والجبن نفسه راح نشفه كلش زين بالكلينكس، لان راح يكون بيه طن مي. احنا ما نريد بيها اي رطوبه حتى لا تخرب العجينه مال الكنافه مالتنا. وراح اخلط ويا الجبن موتزاريلا الفريش. هذا الجبن الموتزاريلا اللي يكون مبروش، تحبون تستعملون بس هاي النوعيه اللي هي مبروشه هم تشتغل، او بس نوعيه الموتزاريلا الفريش هم تشتغل، وخليط ما بيناتهم هم يشتغلون. راح نبدي نوزع الجبن مالتنا على الكنافة. ملاحظة نترك فراغ ما بين الأطراف والكنافة من الوسط حتى شنو من يذوب الجبن عندنا ما يصير على الأطراف ويبدي يحترق. بهالمرحلة هذه راح نخلي جبن الموتزاريلا مالتنا المبروش. ملاحظة جبن الكنافة الأصلي هي جبنة عكاوية، بس جبن الموتزاريلا أبد مو قاصر، يشتغل كلش يطلع طيب. راح نشيل الكنافة ونخليها على صفحة. حتى نجهز الشيرة مالتنا راح نجيب جدر ونخليه على النار. راح نجيب كوب راح نترسه تماما بالشكر، يعني كوب واحد شكر راح نضيف فوقه نصف كوب مي. حتى ما تسكر عندنا الشيرة راح نخلي وياها شريحة واحدة من الليمون، وراح نخليها تغلي تقريبا دقيقة واحدة مو أكثر حتى تصير عندنا كلش ثخينة. واللي يحب ينكه الشيرة مالته بشوية هيل شوية فانيلا قرفة أو حتى زعفران هم يشتغل، ماكو أي مشكلة. هسه راح نعلمكم طريقة شوي الكنافة الصحيحة. راح نجيب الصينية مالتنا ونخلي حافتها فقط على طرف الغاز، ونبقى نفر بيها شوية شوية. هذه تستوي عندنا وصير عندنا مثل ما المطاعم بالضبط. اوف هاي صارت حارة. خلي اجيب كلينكساية هسه اقدر الزمها وابقى افر بيها شوية شوية الى ان تستوي عندنا وتذوب الجبنة تماما. بهالطريقة هذه صح التعب، بس شنو مستحيل يحترق عندنا الوسط مال الكنافة، والاطراف الى الوسط مالتنا راح يستوي بنفس الشكل ويطلع عندنا لونه يخبل. واللي يحب يقدر يشيلها ويخليها بالفرن على أقل طبقة ويشغل النار الفوق فقط ويفتح باب الفرن شوية حتى شنو لا يأثر على حرارة الجبن. وبين فترة وفترة راح نطلعها من الفرن، نجيب الكلينكساية ونشيل الرطوبة اللي طلعت من الجبن. مهمة هاي حتى لا تخرب لنا القرمشة مال الكنافة. بين ما الكنافة مالتنا تستوي راح نجيب شوية فستق حلبي نخليه بالطاحونة ونطحنه كلش زين. هذا الفستق مالتنا صار جاهز، راح نستعمله للتزيين وللنكهة تطلع عندنا كنافة تخبل. ذاب عندنا الجبن وصارت الكنافة جاهزة. هسه راح نجيب هاي الصينية الأثرية مالتنا نخليها فوق الصينية مال الكنافة، ولا نقلبها. راح نضربها شوية تاك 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 تاك. تمام. هسه راح نفتحها شوية شوية. ها شنو يمكن شوية لزقت. بسم الله. ولا ها شنو عادي ما حد شاف، شوية احترقت مو موية، ما تبين هاي تضيع باللبخ. الشيرة مالتنا راح نشيلها ونصبها فوق الكنافة باع ما نخليها اللون مالتنا شلون يغمق يصير عندنا كنافة تخبل. هسه راح نسوي لها مثل ميك اب واللي هو فستق الحلبي راح نحطه على الوجه، وركزوا لي على مكان الحرق حتى يضيع عندنا باللبخ. فعشان صارت تخبل. الحمد لله عدت سليمة وما حد شاف الحرق. صار وقت شنو؟ نجربها. بسم الله الرحمن الرحيم. راح نقصها شوية منه. الله سوبر كريسبي هيك. مستعدين؟ يا الله. 1 2 3. شلونكم يابا؟ زينين؟ هاي كنافة تخبل. راح ارجعها. يا الله.
تفوز. الحلاوة مالتها تخبل. هذا مقياس الحلا، لا تغيروه ولا ذرة شكراية أكثر فوق هاي، لا مستحيل. راح أقص منها. يا ولد هاي شلون راح تنوكل؟ لفها هيج بعدين بسم الله. توب التوب. شكرا متابعة، ان شاء الله حبيتوا هالكنافة. في امان الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام، فيسبوك، يوتيوب.